الحمد لله وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد غادي نهضر على واحد المسألة مهمة بزاف، هي أنه كيكون عندك واحد الميكانيزم، يعني واحد ليكزيرسيس ولا واحد عرفت واحد لو بروبليم خصك تحلو. يكون عندك ان بروبليم، شنو خصك دير؟ اول حاجه خصك تشوف الميكانيزم، ستادير الميكانيزم ديالك. غادي نشوفوا الميكانيزم خصنا نشوفوه واش راه en 2D، c'est-à-dire راه في لو بلان، ولا راه في l'espace c'est-à-dire en 3D. الا كان في لو بلان نخدم العلاقات ولي ليزون وكل شيء في لو بلان، éliminer 3 degrés. راه ما ديت éliminer. الا كان 3D dans l'espace، يعني غادي نخدم سوا لي ليزون سوا يعني اي حاجه لي انكونيو اكسيتيرا en 3D، c'est-à-dire 6 degrés de liberté. هنا كنهضر على 3 degrés de liberté. هنا 6 degrés de liberté، 6 ديال لي degrés de liberté. لان اول حاجه شنو ديروا نتوما؟ اول حاجه قراو لو بروبليم ديالكم، شوفوا الميكانيزم اللي عندكم، واش راه حنا خدامين في البلان ولا خدامين في لاسباس. هاد الفيديو خاص الا كنا خدامين في لو بلان، c'est-à-dire الا كان عندي ان ميكانيزم بلان. en mécanisme plan. الا كان عندي واحد الميكانيزم بلان، غادي نشوف هاد لي ليزون كيفاش غادي نخدم بهم، شكون مانا ليزون غادي تكون عندي، واش كاع لي ليزون اللي كانوا في لاسباس وشفناهم في لاسباس في فيديو سابق، واش هادوك غادي يكونوا هنايا حاضرين في لو بلان، بيسكو كنهضر على 3 دوغري دو ليبرتي، يعني هادوك اللي عندهم 5 دوغري دو ليبرتي 4 دوغري ليبرتي كيفاش غادي نديروا معاهم. هادشي كامل غادي نشرحه في هاد الفيديو، اذا تبعوا معايا. بطبيعه الحال ما تنساوش الجيم، يبان لي يعني كاين بزاف اللي كيتفرجوا الفيديو وما يديروش الجيم علاش بالنسبه ليا تفيدني. وشنو هي تفيدني غير باش ان الفيديو يعني يبقى يطلع في نتائج البحث، باش يستافدوا عدد اكبر من التلاميذ والطلبه بحول الله. اذا غادي نمشي نهضر على دون الميكانيزم بلان، غادي نهضر على هاد لي ليزون اون 2 دي. نشوفوا هاد لي ليزون ما غاديش يبقاو اون 3 دي، ولكن غادي يوليو ليزون اون 2 دي. لي ليزون اون 2 دي بويسكو كنهضر على ان بلان، ميكانيزم بلان، c'est-à-dire غادي يكون عندي في لي موفمون ديال لي بيس غادي تكون تسويفون غير هذاك لو بلان، يعني ما غاديش تكون خارجه على ان بلان. غادي نكتب لي موفمون دي بيس اون lieu dans un seul plan. نكتب هاد الجمله ونشرحها. les mouvements des pièces ont lieu dans un seul plan. Par exemple حنا غادي ناخدو le plan OXY. هذا واحد لو بلان صافي. هنا كنهضر على لي ليزون غادي يكونوا غير في هاد لو بلان، ما يقدروش يخرجوا على البلان. الا خرج على البلان هنا ما غاديش نقدر نهضر على ليزون اون 2 دي، كنمشي نهضر على ليزون اون 3 دي. لي موفمون ديال لي بيس، يعني هادوك لي موفمون شحال غادي يكونوا في التوتال، الماكسيموم شحال، الماكسيموم ديال لي دوغري دو ليبرتي، الماكسيموم ديال الموفمون شحال، الماكسيموم شحال غادي يكون 3. لان اصلا شنو هي لي موفمون بوسيبل اللي نقدر نشوف بالنسبه لهاد لو بلان. غادي ناخذها سوا لو بلان، ناخذوا هاد لو بلان او اكس y
مثلا هاد لو بلان اللي غادي نديرو فيه ليتود ديال هاد الميكانيزم سوا لو بلان سي لو بلان ديتود ويك سي بلان ديتود بلان ديتود مثلا عطاوني بحال هكذا. اذا شنو هما لي موفمون بوسيبل اللي عندي؟ شنو هما لي موفمون بوسيبل؟ لي موفمون بوسيبل شنو عندي؟ يلا حاولوا تفكروا شنو هما لي موفمون بوسيبل. بطبيعة الحال شوفوا معايا، عندي هنايا هذاك لو بلون، خصكم تاخدوا لو بلون حطوه في الوسخ. غادي يكون عندكم دو ترانسلاسيون، ترانسلاسيون سويفون اكس و ترانسلاسيون سويفون y و اون سول روتاسيون autour de quoi؟ autour de l'axe، هذاك لاكس اللي ما كيكونش في لو بلون ديالكم، c'est-à-dire autour de z. هذا هو لي موفمون بوسيبل فين الا كان عندي ان ميكانيزم بلون. سو عندي في التوتال كامل هادشي عندي دو ترانسلاسيون. C'est-à-dire كاينه translation suivant x ou translation suivant y. Translation suivant y. Ou rotation, une seule rotation. Autour de quoi? Autour de z. Autour de z. هادو منا تخرجها، خصك تحط لو بلان ديالك، لو بلان ديتود اللي عندك. عندي او اكس ايغريك باغ اكزومبل. مثلا ناخدو شي بلان اخر، ناخدو مثلا نوتر بلان، مثلا لو بلان ديتود غيكون ديريكت وصافي. او زد اكس، هذا سي ان بلان ديتود. دونك شنو عندي le mouvement possible؟ شنو عندي؟ translation suivant z، منا نخرجها translation suivant z، زيدو translation suivant x، suivant x، و rotation autour ديال l'axe اللي ما كاينش في هاد لو بلان. شنو هو؟ rotation autour de y، rotation autour de y. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذه المساله ديال لي موفمون بوسيبل. لو كان كنت نهضر على ليسباس، راه عندي 3 ترانسلاسيون. ليسباس راه عندي، شوفوا شنو عندي ترانسلاسيون سويفون اكس، ها لو اكس، ها لو y، ها لو z. شنو عندي دون ليسباس؟ ها هي ترانسلاسيون سويفون هاد لاكس، ou translation suivant هاد l'axe ou translation suivant هاد l'axe. rotation autour ديال هاد l'axe ou rotation autour ديال هاد l'axe ou rotation autour ديال، يعني 6 mouvements possibles، 6 mouvements عندي 6 ديال لي موفمون. كي كان نمر ان بلان، لاحظوا بلان شنو غادي يكون؟ كونستيتويي ديال une seule base مع، ها هي، هذا هو لو بلان، غادي يكون بحال هكذا. اذا لو بلان شنو غادي يكون؟ غادي يكون لوريجين، باش كنحدو ان بلان يكونوا دو زاكس، مثلا اكس ايغريك، يكون ديريكت وصافي. دون لو بلان شنو عندي ترانسلاسيون سويفون اكس، ها هي الترانسلاسيون، ترانسلاسيون سويفون ايغريك بيان سور ها هي، روتاسيون اوتور دو كوا؟ روتاسيون اوتور ديال هاد لاكس اللي راه خارج عندكم، مثلا اكس ايغريك زد، خص يكون ديريكت وصافي، خص يكون غير ديريكت وصافي، راه الزد خارج هنايا، هذه هي زد. اذا هذا هو روتاسيون اوتور دو زد. شفتوا من 6 موفمون كنا نهضروا على 6 ديال لي موفمون، شحال ولاونا غير 3 موفمون. 2 ترانسلاسيون، 1 روتاسيون اوتور دو لاكس. كي كنقول ترانسلاسيون suivant l'axe x, suivant l'axe y, suivant l'axe rotation autour de l'axe x, autour de l'axe y, autour de l'axe z. دونك بويسكو رحنا في السينيماتيك غادي نهضروا على لو تورسور سينيماتيك. لو تورسور سينيماتيك اللي شفناهم في فيديوهات سابقه، فين خدمنا في البلان، كتبنا لو تورسور سينيماتيك ديال لي ليزون ميكانيك فين؟ في لو بلان. دابا غادي نشوفوا هاد لو تورسور سينيماتيك كي غادي يولي في عفوا خدمنا لي تورسور سينيماتيك في لاسباس، دابا غادي نشوفوا هاد لو تورسور سينيماتيك كي غادي يولي دون لو بلان.
dans le plan كيفاش غادي يولي. Donc le torseur cinématique des liaisons devient اللي هو le but ديال هاد الفيديو. devient كيفاش غادي يولي؟ يلا حاولوا تكتبوا لي لو طورسور. بيان سور نتمنى كل اللي ما شافش الدرس ديال لو طورسور يرجع يشوفوا، راني داير درس مفصل ديال لي طورسور كيفاش كنكتبوا دون لا باز. واحد لا باز سيتادير باغ اكزومبل هنايا شنو غادي يكونوا غير دون لا باز ار زيدو، وهنا لو بوين كنديروا البوين هادو معروفين. دابا هنا شنو باش غادي نعمروا هادي وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه. توجور غادي ناخذ ليكزامبل ديال هاد لو بلان ديتود. لو بلان ديتود هو لو بلان غادي ناخذ او اكس، هو لو بلان ديتود اللي راحنا خدامين فيه او اكس ايغريك. ناخذ هاد ليكزامبل ديال هذا اللي خدينا هنا او اكس ايغريك. وشنو قلنا عندي؟ هذا في لو كا جينيرال، كنهضر على لو كا جينيرال. قلنا عندي اون ترانسلاسيون سويفون اكس. بيان سور هاد لو كولون ديال من راه مخصين لي زوميغا، هي لا ريزولطونت عندنا هي اوميغا، راكم عارفينها هادي. وهادي شنو هادي هي لا فيتيس دو بوين ا. فاهمين؟ اذا هنايا شنو قلنا؟ عندي ترانسلاسيون سويفون اكس، يعني شنو غادي تكون عندي واحد لا كومبوزونت سويفون اكس دو 2 بارابور ا 1. ترانسلاسيون سويفون y غادي تعطيني واحد الكومبوزونت سويفون y. واش كاينه ترانسلاسيون سويفون z؟ لا ما كايناش. اذا هذه شنو كتساوي زيرو. ها واحد الزيرو بان. زيدو روتاسيون اوتور دو لاكس اللي ما كيكونش في لو بلان ديتود، يعني اوتور دو z روتاسيون. يعني هنا غادي تكون اوميغا دو x اوميغا دو z دو 2 1. وهنا شحال غادي تكون؟ واش كاينه روتاسيون اوتور دو x؟ لا. واش كاينه روتاسيون اوتور دو y؟ لا. اذا هذا هو لو تورسور سينيماتيك. نتوما واش غادي تحفظوها هادي هكذا؟ لا ما تحفظوش. باغ اكزومبل نبدل لكم لو بلان ديتود، مثلا ناخذوا هاد الجوج هذا لو بلان او زد اكس. غادي ناخذوا هاد لو بلان او زد اكس. هنا غادي تغير لو تورسور سينيماتيك في لا فورم جينيرال ديالو. شوفوا معايا هنا شنو عندكم بالنسبه نبداو بلي روتاسيون لا ريزولطونت. روتاسيون اوتور دو كوا؟ راه عندي روتاسيون هنا، عندي روتاسيون autour de quoi؟ autour de y. وعندي translation suivant z وعندي translation suivant x. اذا هنايا شنو غادي rotation autour de y. نمشي لا كولون فين كاينه لو y وندير اوميغا، يعني غادي تكون composante y de 2 par rapport à 1. les autres غادي يكونوا nul. وكاينه translation suivant z ها هي، يعني vz de 1 هذه سميه غير نوتاسيون صافي. وكاينه ترانسلاسيون سويفون x ها هي vx de 1 هنا زيرو. لاحظتوا كي بدلت لو بلان ديتود تبدل لو تورسور سينيماتيك، هذا ماشي هو هذا. اذا نتوما خصكم تفهموها بحال هكذا، ماشي تحفظوها. كاين اللي كيمشي يحفظها وهو يعطيه لو بلان ديتود بحال هكذا زد اكس ويمشي يدير له هاد لو تورسور في هاد لا فورم. هادي راه غلط، هادي راها غلط. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الاخر، هاد لا نوسيون ديال كومون écrire un torseur cinématique d'une liaison quelconque في لو بلان. لاحظوا معايا كما طرحت الاشكال في الاول، قلت بلي ان هادوك لي ليزون اللي كانوا عندهم 5 دوغري دو ليبرتي، سيتادير يعني 5 د البلايص هنا عامرين 6 ديال البلايص، واش غادي يبقاو فالابل؟ لا غاديش يبقاو فالابل. غادي يكون عندي 4 ليزون في لو بلان. يعني الا عطاك واحد لو بروبليم دون لو بلان غادي خصك تعرف 4 ليزون وتعرف لو تورسور سينيماتيك ديالهم. ما غاديش تمشي بعيد وغادي تبقى كيما ليسباس. الا عطاك لو بلان، الا عطاك ان بروبليم دون لو بلان راه تهلا فيك، راه سهل عليك المأمورية. خاصك تعرف 4 ليزون
ميكانيك. اذا غادي نشوفوا هاد لي 4 ليزون ميكانيك. بيان سور نكتب لكم هاد الجمله اللي بغى يكتبها بحال كوم اون ريمارك. لي ليزون ميكانيك يعني لي سول ليزون ميكانيك les seules liaisons mécaniques permettant de représenter des mouvements plans sont les liaisons suivantes. Les liaisons suivantes. Bien sûr, أنا غادي ناخد le plan d'étude. هادي سجلوها عندكم. غادي ناخد le plan d'étude. هو le plan O, X, Y. عقلوا معايا لان الا بدلت لي بلان غادي يتبدل لا فورم ديال الطورسور راكم فاهمين. ولكن لي ليزون كاين 4 ديال لي ليزون هما اللي غادي نكتبوهم دابا. عندي ليزون انكاسترومون، عندي لا ليزون انكاسترومون، عندي la liaison glissière, عندي la liaison pivot, وعندي la dernière liaison اللي هي la liaison ponctuelle، اللي هي la liaison ponctuel. إذا نتوما إلا عطاوكم واحد لو بروبليم دون لو بلان راه سهل عليك، راه نقص عليك 3 دوغري دو ليبرتي. يعني نقص عليك حنا شفنا شي 11 ليزون ولا 12، يعني شوفوا شحال ولاو 4 ديال لي ليزون. إذا غادي ليتود غادي تسهل، هادو تكون عارفهم. بيان سور أنا راني واخد لو بلان ديتود هو لو او اكس ايغريك، يعني كان نجي نرسمو هنايا. كيفاش غادي نرسمو بحال هكذا، وهذا اكس وهذا ايغريك. بيان سور لو او راه هنايا والزد خارج، زد راه خارج. لوسكو جو بارل دو ليزون انكاسترومون هي ساهله، هي يعني لو دوغري دو ليبرتي ديالها شحال كيساوي. نرسمها نعاود نرسمها ما كاين حتى شي مشكله. نرسم واحد لو دوغري، هادي هي لونكاسترومون كوم سا كنرسموها liaison encastrement. إذا هي من الأحسن ما ترسمهاش بالمسطرة، ولكن رسمها بيديك باش تعرف. نتوما أنا كي راني نرسم نتمنى تكونوا ترسموا معايا، بحيث أن هذه هي لا بيس 1 وهذه هي لا بيس 2. غادي نعاودها. كاين اللي ما كيميزش ما بين لا بيس 1 و لا بيس 2. صافي، هذه هي لا ليزون انكاسترومون. بالنسبه لا ليزون دونكاسترومون شنو هو لو تورسور سينيماتيك ديالها؟ لو تورسور سينيماتيك دون اون واحد لا باز نسميها مثلا لا باز بي، شحال كتساوي 0 0 0 0 0 0. ما كاين حتى شي ديبلاسمون ولا حتى شي موفمون، ما كاينش حتى شي موفمون هنا. كيل كو سوا لو بوين دو ليسباس، هنا كيل كو سوا لو بوين دو ليسباس. متفاهمين على هاد لو تورسور؟ اذا هذا هو لو تورسور الاول اللي لقيناه اللي نقدو نخدموه. هاد الزيرو هذا اللي راني كاتبو هنايا، هاد الزيرو باغ ديفينيسيون. علاش؟ لان راه عندي واش راه عندي ميكانيزم بلون. هادي باغ ديفينيسيون اول حاجه كيكون عندك ميكانيزم بلون كتمشي تحط لو تورسور ديالك باغ ديفينيسيون. عاد شوف الشيء الاخر لا ليزون غليسيير
كي كنقول لا ليزون غليسير لا كاركتيرستيك جيومتريك شنو كنقولوا ليزون غليسير دو ديريكسيون اكس خصكم تزيدوا لا هذيك ليليمون جيومتريك دو ديريكسيون اكس ليزون غليسير دو ديريكسيون اكس. اذا غادي نمشيو نشوفوا هاد لا ليزون غليسير بيان سور رسموها. لا ليزون غليسير كي كترسم بحال هكذا هادي هي لا بيس 1 وهادي سي لا بيس 2 هادي هي لا بيس 2 هذا هو جوج ولا تقلبهم ماشي مشكل المهم خصك تعرف واش هو الاول واش هو جوج. هذه هي لا بيس 1 هذه سي اون ليزون غليسير. اذا بغيت لو تورسور سينيماتيك ديالها باغ ديفينيسيون شنو قلنا راه خصكم تاخذوا بعين ترانسلاسيون سويفون اكس ترانسلاسيون سويفون ايغريك و روتاسيون اوتور دو زد. لي روتاسيون راه قلنا هكذا غادي تبقى واحد لو بوين خاويه هنايا ويبقاو لي ترانسلاسيون هنا هادو باغ ديفينيسيون. لاحظتوا هادي باغ ديفينيسيون دون لا باز بي 0 ou bien dans la base B ou le point P. كيبقى لي دابا هادو وشنو كدير الغليسير كدير ترانسلاسيون سويفون اكس. اذا هنا بويسكو كدير ترانسلاسيون سويفون اكس غادي تكون في دو اكس دو 1 الشيء الاخر كيكون 0 0. بيان سور تا هاد الفاليديتي هنا كلكو سوا لو بوين بي كلكو سوا لو بوين بي هاد لو تورسور سينيماتيك راه صحيح. نمشيو دابا لا ليزون بيفو. لا ليزون بيفو كترسم بحال هكذا هنا خصكم ديروا اتونسيون واش كترسم بحال هكذا لا هنا الا درتوها هكذا راكم غالطين. لا ليزون بيفو شنو غادي تعطيني لاحظوا معايا روتاسيون اوتور دو كوا اوتور دو زد اوتور دو زد يعني اللي تجي دويره غادي تجي تشوف هكذا ما تشوفش في داك لو بلون لا كتجي تشوف هكذا في وسطها واحد النقطه هذه هي لا ليزون بيفو. عقلوا معايا كيفاش كترسم بحال هكذا هذه هي لا بيس 1 وهذه هي لا بيس 2 هذه هي لا ليزون بيفو. الا رسمتها هكذاك شوفوا معايا الا رسمناها دويره بحال هكذا فراه لا روتاسيون اوتور ديال هاد لاكس اللي عندنا اكس. واش حنا عندنا روتاسيون اوتور دو اكس لا هادي غلط عندنا ترانسلاسيون وي روتاسيون. اذا خصني نشوف من هاد لاكس اللي عندي فيه لا روتاسيون هو زد هو داك زد فين راه يشوف برا اذا روتاسيون اوتور دو زد. غادي نمشيو دابا نكتبو هذاك لو تورسور سينيماتيك دون لا باز بي. شنو هو لو تورسور سينيماتيك هو هادو باغ ديفينيسيون لان راه عندي ميكانيزم بلان. شنو كدير لا ليزون بيفو لا ليزون بيفو كنقولوا لا ليزون بيفو داكس مانا اكس هذا او زد. خصكم تعقلوا معايا هذه ليزون غليسير دو ديريكسيون اكس ليزون بيفو داكس او زد. داكس او زد كدير روتاسيون اوتور دو زد. اذا هنا هاد لو تيرم غادي يكون نون نول زد دو 1 بور لي فيتيس ما كاينينش 0 0 0. هذا هو لو تورسور سينيماتيك ديال ليزون بيفو c'est-à-dire en 2D valable فين quel que soit le point qui appartient لمن l'axe OZ. هذا valable en tout point de l'axe OZ en tout point de l'axe de rotation. نجيو دابا لاخر ليزون اللي هي لا ليزون بونكتويال. بالنسبه لا ليزون بونكتويال كما كتعرفوا غادي نرسمها. ليزون بونكتويال هي هكذا هي لا بيس 1 و لا بيس 2 هذه هي لا ليزون بونكتويال هذه 2 وهذا لو 1 هذا لو 1. لا ليزون بونكتويال كنقولوا دو نورمال. شنو كنقولوا ليزون بونكتويال دو نورمال فراه هاد لا نورمال اللي عندنا نورمال فين راه يشوف
ها هي النورمال اللي كيشوف هنا. النورمال هو نورمال Y de normal OY de normal OY. Bon, pour la liaison ponctuelle كما كنعرفوا liaison ponctuelle عندها 5 degrés de liberté en 3D. هنا شنو غادي يولي عندها degré de liberté؟ شحال غادي يوليو عندها dans la base B. لاحظوا معايا شنو غادي دير، تقدر دير ترانسلاسيون. اذا تقدر دير ترانسلاسيون بعدا باغ ديفينيسيون شنو هذا غادي يساوي 0 0 وهنا 0. هادو هما بقاو لي 3 ديال البلايص. واش كدير روتاسيون كوا؟ تقدر روتاسيون اوتور دو زد. روتاسيون اوتور دو Y واش تقدر ديرها؟ نو ما تقدش ديرها، هاد اللي حقاش باغ ديفينيسيون. يعني هنا غادي تكون اوميغا زد دو 1. تبقى لنا دابا لي ترانسلاسيون سويفون اكس واش تقد ديرها؟ وي تقد، يعني هنا عندها في اكس دو 1 سويفون ايكغيك لا تقدش ديرها. اذا لاحظوا معايا في لو بلان لو دوغري دو ليبرتي ديال هاد لا ليزون اونكاسترومون شحال ولاو جوج، ما بقاوش 5. ليزون بيفو كما كتعرفوا بلي ان لا ليزون بيفو راه عندها روتاسيون اوتور دو لاكس 1 c'est-à-dire عندها une seule degré de liberté. liaison glissière une seule degré de liberté. ولكن هذه كانت عندها في 3D 3D كانت عندها 5 degrés de liberté 5 mouvements possibles وكي جات en 2D من 5 ولا غير 2 mouvements possibles. لاحظتوا الفرق ديال هاد 2D و 3D. اذا في 2D الا عطاك واحد لو بروبليم في 2D راه سهل عليك، اما بالنسبه ل 3D فخصك هاد لي كومبوزونط ما غاديش يكونوا نول. غادي تكون روتاسيون autour de Y وغادي تزيد ترانسلاسيون سويفون Y وتزيد واحد لا روتاسيون autour de X etc. اذا هذا هو بالنسبه لي ليزون. اذا غادي ندير واحد الخلاصه ديال هذا الفيديو اللي خصكم تعقلوا عليه. شنو هو ان اول حاجه في التمرين كيعطيه لك خاصك تشوف واش راك تخدم 3D ولا يعني ان بروبليم بلان ولا ان بروبليم دون ليسباس. الا كان الميكانيزم بلان راه خاصك تشوف لو بلان ديتود ديالك. كي كتلقى لو بلان ديتود باغ اكزومبل او اكس y سي لو بلان ديتود c'est-à-dire عندك ديريكتومون كتستنتج بلي عندك اون ترانسلاسيون بالنسبه لي ليزون ترانسلاسيون سويفون اكس ترانسلاسيون سويفون y وروتاسيون ديال لاكس اللي ما كاينش في هاد لا باز يعني لاكس زد. كتمشي كتحدد كتعرف بلي ان دي ليزون ميكانيك كيتجمعوا في 4 ليزون ميكانيك. ليزون انكاسترومون لي لو بوين دو فاليديتي ديالها في كيل كو سوا لو بوين دون ليسباس، هذا هو لو تورسور سينيماتيك ديالها. هذا ديال كاينه لا ليزون غليسيير، كاينه لا ليزون بيفو وكاينه لا ليزون ponctuelle. La liaison ponctuelle, quel que soit le point, qui appartient à la normale, bien sûr, il y a la validité ديالها. هاد الفاليديتي ديال ce torseur la normale au Y. هادو هما لي torseurs عقلوا عليهم. اذا كان كل هذا ما يتعلق بهذا الفيديو. اتمنى لكم التوفيق والنجاح. لا تنسوني من صالح الدعاء. الله يوفقنا اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.